السلام عليكم. في أرض الجزائر تحت الرمال والصخور دفنت أسرار عمرها أكثر من 1,000,000 سنة. أسرار عن بشر سكنوا هذه الأرض قبل أن يكتب التاريخ، قبل الفراعنة، قبل الرومان، قبل الفينيقيين. اكتشف العلماء في الجزائر آثاراً تعود إلى 250,000 سنة، هياكل عظمية، أدوات حجرية، رسومات غامضة، وقبور تثير التساؤل. فمن هم أول من سكن هذه الأرض؟ كيف عاشوا؟ وماذا كانوا يعتقدون؟ وماذا حدث بعد طوفان نوح؟ وكيف انتشرت البشرية في هذه المنطقة؟ اليوم نعتمد على مصادر متعددة: الاكتشافات الأثرية، وروايات المؤرخين مثل ابن خلدون، وكتاب محمد الميلي تاريخ الجزائر القديم، بالإضافة إلى الدراسات الحديثة. هذه قصة عصور ما قبل التاريخ في الجزائر، رحلة في الزمن إلى الإنسان الأطلسي القديم والعصر الحجري وأولى الحضارات التي قامت على هذه الأرض. يلا خلينا نبدأ الرحلة. قبل أن نبدأ تاريخ الجزائر لازم نفهم أصل البشرية. بعد الطوفان، كما نعرف من المصادر الإسلامية، بعد طوفان نوح عليه السلام لم يبقى على وجه الأرض إلا سلالة نوح، وتفرعت منه السلالات التي ملأت الأرض. قال الله تعالى: وجعلنا ذريته هم الباقين، أي أن جميع البشر بعد الطوفان هم من ذرية نوح عليه السلام. من ذرية نوح تفرق الناس في الأرض، ومنهم سكنوا شمال إفريقيا، ومنهم سكنوا الشام والجزيرة العربية، ومنهم سكنوا أوروبا وآسيا، وفقا لكتاب المؤرخ الجزائري محمد الميلي في تاريخ الجزائر القديم. فإن أصل سكان الجزائر يعود إلى مازيغ بن كنعان بن حام، وهو جد الأمازيغ البربر. وهنا يقع الإشكال الكبير. كثير من الناس يعتقدون أن هناك كنعان واحد فقط، هو الذي نعرفه من كتب التاريخ، أو الفلسطينيين واليابوسيين والعموريين والعماليق. لكن هذا خطأ، كما أوضح كتاب فرعون ذو الأوتاد. الحقيقة أن هناك شخصيتان باسم كنعان. الأول كنعان بن لاوذ أو لود بن نسام ابن نوح، وهو جد الكنعانيين الآسيويين: فلسطين، الشام، العماليق، العموريين، اليبوسيين. الثاني كنعان بن حام بن نوح، وهو جد الإفريقيين: مازيغ، الأمازيغ، مصراييم، المصريون، النوبة، السودان، والحبشة. إذن مازيغ بن كنعان بن حام هو الجد الحقيقي للأمازيغ من ذرية حام بن نوح، وهو يختلف تماما عن كنعان بن لاوذ بن نسام الذي سكن آسيا. والخلط بين الشخصيتين هو الذي أوقع الكثيرين في نسب الأمازيغ إلى كنعان الآسيوي، بينما أصلهم الحقيقي من كنعان الإفريقي. الأمازيغ هم سكان الجزائر الأصليون، وجذورهم تمتد إلى ما بعد الطوفان مباشرة. لكن محمد الميلي ذكر أيضا أن هناك قبائل أخرى وصلت إلى شمال إفريقيا، منها قبائل قطبال بن يافث بن نوح. قطبال هو جد الصين والأفرنجة الأوروبيين. حسب رواية الميلي، فإن قبائل قطبال مروا بمصر أولا، ثم اتجهوا غربا إلى شمال إفريقيا قبل أن يدخلوا جنوب أوروبا عبر مضيق جبل طارق. في ذلك الوقت كان البحر أقل ارتفاعا، وكانت القارات متصلة. دخلوا من مضيق جبل طارق مشيا على الأقدام
دون حاجة إلى سفن. ويستدل الميلي على ذلك بأن هرقل الإغريقي والإسكندر المقدوني اجتازوا هذا الطريق نفسه، بل إن بعضهم حفروا بوغاز جبل طارق لتسهيل العبور. هذا يدل على أن هذه المنطقة كانت معروفة منذ القدم كممر بين إفريقيا وأوروبا. بالطبع هناك آراء أخرى حول أصل الأمازيغ. بعض الباحثين الأجانب قالوا إن البربر والأفارقة الشماليين الشرقيين والأوروبيين الغربيين والجنوبيين يتشاركون أصلاً واحداً في اللغة، كما قال المستشرق برنارد إن لغة قدماء مصر والنوبة والحبشة والبربر ترجع إلى أصل واحد. وهذا يدعم فكرة أن هناك هجرات قديمة جداً ربطت بين شمال إفريقيا والشرق الأوسط. وابن خلدون أيضاً ذكر رواية أولاد قطوبال الذين سكنوا الجزائر قبل عصر تاريخي. لكن في النهاية الأكيد أن الأمازيغ هم السكان الأصليون للجزائر، وأن جذورهم قديمة جداً مع وجود اختلاط بشعوب أخرى عبر الزمن. قبل أن نتحدث عن البشر يجب أن نعرف أن الأرض مرت بعصور جليدية كبرى، آخرها كان منذ حوالي 1,000,000 سنة. في الجزائر اكتشف العلماء آثاراً تعود إلى هذه الفترة البعيدة. عثروا على هياكل عظمية في منطقة مستغانم عمرها حوالي 450,000 سنة. وفي مواقع أخرى اكتشف عالم صيني جماجم وأدوات حجرية عمرها حوالي 1,000,000 سنة. هذا الإنسان القديم أطلق عليه العلماء اسم الإنسان الأطلسي القديم. كان يعيش في الكهوف، يصطاد الحيوانات ويصنع أدواته من الحجر والعظام. علماء الآثار قسموا العصر الحجري إلى 3 أقسام رئيسية: 1. العصر الحجري القديم. 2. العصر الحجري الوسيط. 3. العصر الحجري الحديث. في كل مرحلة تطور الإنسان في صناعة الأدوات وفي طرق العيش وفي المعتقدات. وفي الجزائر عثرنا على آثار من هذه المراحل الثلاث، مما يدل على استمرارية الحياة البشرية في هذه الأرض منذ أقدم العصور. في العصر الحجري القديم صنع الإنسان أدوات بسيطة: هراوات، مناقير، مساح، وفؤوس بدائية. كان يلبس جلود الحيوانات ويسكن الكهوف قرب العيون والأودية. اختاروا أماكن مرتفعة قريبة من المياه لحماية أنفسهم من الوحوش والسيول. عثروا على آثار منازل في معسكر، وهران، سطيف، تبسة. منازل بدائية لكنها كانت تحميهم من البرد والوحوش. بدأ الإنسان في هذا العصر يهتم بموتاه. عثروا على قبور متفرقة ومجتمعة فوق الهضاب والكهوف. كانت القبور مبنية بالحجارة، يضعون عليها صومعة مثل قالب السكر. في العصر الحجري الوسيط تطورت الأدوات. صنع الإنسان فؤوسا أكثر دقة، وإبرا من العظام، وأواني من بيض النعام. عثروا على هذه الآثار في مناطق سطيف ومناطق في حضارة القفصية في شرق الجزائر. الإنسان هنا بدأ يصنع أكواخا مستديرة ومربعة من الحجارة المنحوتة. استمر دفن الموتى لكن بأسلوب أكثر تطورا. القبور كانت أحيانا دائرية، وهو شكل يرمز في عدة ثقافات إلى دورة الحياة والموت والولادة الجديدة. في العصر الحجري الحديث حدثت قفزة كبيرة في التطور. صنع الإنسان رحى لطحن الحبوب، سهاما محكمة الصنع، ورسومات دقيقة على الحجارة. في جبل بني راشد بوادي إيتل في قالمة، الحجارة تعود لهذه الفترة. رسومات لحيوانات، عربات تجرها الخيول، ومشاهد من الحياة اليومية.
ظهرت الكتابة تسمى الهيروغليفية، أي التصويرية البدائية، والحياكة والنسيج، وإيقاد النار، وصناعة الأواني الفخارية المطبوخة بالنار. أثر على هذه الآثار في مناطق باليكاو نواحي سطيف، معسكر، تلمسان، وهران، بئر العاتر، تبسة. بعضها موجود اليوم في دار الآثار بالعاصمة. يقدر علماء الآثار عمر هذه الآثار ب6 إلى 10,000 سنة قبل الميلاد، أي قبل حوالي 8 إلى 12,000 سنة من اليوم. بعد العصر الحجري بدأ الإنسان يستعمل النحاس، ثم القصدير، ثم البرونز، خليط من النحاس والقصدير، وأخيرا الحديد. هنا انتقل الإنسان من عصور ما قبل التاريخ إلى العصر التاريخي، لأن العصر التاريخي يبدأ مع ظهور الوثائق المكتوبة. من هنا بدأت تظهر الحضارات المنظمة في الجزائر: الفينيقيون، الرومان، الفندال، ثم الرومان البيزنطيون، وأخيرا الفترة الإسلامية. كيف كان الإنسان القديم يسكن؟ اختار الإنسان الهضاب القريبة من الوديان. عندما يأتي الشتاء كانت الرياح تحمل الثلوج من الأماكن المرتفعة إلى المنخفضة، مما كان يسهل حصولهم على المياه. مع التطور بنى الإنسان مدنا بأسوار من حجارة منحوته قليلا، كما كان له بيوت من خشب مركبة يستطيع أن يأخذها معه أينما ذهب. هكذا كانوا ينتقلون بين المراعي، وظل البعض يسكن الكهوف، خاصة في المناطق الجبلية، وكانت الكهوف قريبة من العيون والوديان. كان الإنسان القديم يلبس جلود الحيوانات، يدبغها ويخيطها بإبر من عظام. للزينة استعمل الأصداف البحرية، بيض النعام، عظام الحيوانات وأنيابها. صنع منها قلائد وأساور. كان يغطي رأسه بالجلد أو الريش. هناك تماثيل صغيرة عثر عليها تظهر هذه الزينة. ومن الرسومات التي عثر عليها نرى أن بعض الناس كانوا يرتدون ملابس تشبه ما كان في أوروبا في العصور الوسطى، وهذا حير العلماء. هل كان هناك تواصل بين هذه الحضارات البعيدة؟ كان الإنسان القديم يأكل البقول، الثمار واللحوم، كما كان يربي الحيوانات: الضأن، العنز والخيل. هناك قبائل كانت تتنقل كثيرا بحثا عن المراعي والماء، لكن هناك أيضا قبائل كانت مستقرة، خاصة في مناطق سطيف، عين مليليا والعين البيضاء. هذه القبائل عرفت الزراعة والاستقرار. في البداية لم يعرف الإنسان المعادن، عرفها بعد ذلك، أولا النحاس ثم الحديد، ومن هنا بدأ العصر المعدني. من أهم ما تركه الإنسان القديم هي القبور، وهي تكشف لنا عن معتقداته. القبور كانت دائرية أحيانا. الشكل الدائري يرمز في عدة ثقافات إلى الاستمرار، اللانهاية، ودورة الحياة والموت. كانوا يدفنون موتاهم في وضعية الانكماش، الرجلين ملتصقتين بالحية مثل الجنين في بطن أمه. هذا يعني أنهم كانوا يعتقدون أن الموت هو ولادة جديدة في عالم آخر. اكتشف العلماء طريقتان للدفن. طريقة التجفيف، كانوا يجففون جسد الميت ثم يجمعون العظام ويدفنونها معا. طريقة الفصل، كانوا يفصلون اللحم عن العظم ثم يدفنون العظم في وضعية الانكماش، ويدفنون معه أوانيه، أسلحته وزينته. كانوا يعتقدون أن الميت سيحتاجها في رحلته الأخرى. السكان الأصليون الأمازيغ سموا هذه القبور قبور الجهلاء، لأنهم اعتقدوا أن أصحابها كانوا على غير دين. صنع الإنسان القديم فؤوسا، سهاما، حرابا، مناقير ومساح.
صنع إبرا من العظام لخياطة الجلود، وصنع أوانيا من الطين والفخار، وأوعية من الخشب للزينة. صنع قلائد من الأصداف، بيض النعام، عظام الحيوانات وأنيابها. بعض الآثار التي عثر عليها في الجزائر محلية، أي صنعها سكان المنطقة، وبعضها الآخر يشبه آثاراً في مصر القديمة، صقلية، أوروبا الغربية والأندلس. هذا التشابه جعل بعض الباحثين يستدلون برواية ابن خلدون عن أولاد قطوبال الذين جاءوا من المشرق إلى المغرب، وهناك باحثون آخرون وجدوا تشابهاً دون أن يعرفوا هذه الرواية. الحضارة الجيتولية من أقدم الحضارات الأمازيغية في الجزائر. الجيتوليين كانوا قبائل بربرية سكنوا جنوب الجزائر من جبال الأطلس إلى الصحراء الكبرى. تميزت هذه الحضارة بأنها مستقلة ولا تشبه مجاوراتها. كانوا رحلاً، اشتهروا بتربية الخيول والإبل وصناعة الصبغة الأرجوانية من المحار. تركوا آثاراً في الصحراء، رسومات على الكهوف، أدوات حجرية، وقبور دائرية أطلق عليها الباحثون اسم الصناعة الجيتولية. الجزائر القديمة لغاتها الخاصة المتنوعة. اللغة الأمازيغية تنوعت في مناطق الجزائر المختلفة، واختلفت لهجاتها من منطقة إلى أخرى. وأقدم هذه الحروف هي التيفيناغ، وهي الكتابة الأمازيغية القديمة. عثر على نقوش بهذه الحروف في مدينة سيفار وفي مناطق صحراوية أخرى. هذه الحروف لا تزال مستعملة إلى اليوم عند الطوارق في الصحراء الجزائرية. الطوارق حافظوا على هذه الكتابة القديمة وجعلوها جزءاً من هويتهم وثقافتهم. وجود هذه الحروف في سيفار يدل على أن الأمازيغ سكنوا هذه المنطقة منذ أقدم العصور، وأن لغتهم كانت متنوعة وغنية ولها جذورها العميقة المستقلة. الإنسان القديم كان يؤمن بالله، لكن مع الزمن حرفوا دينهم وابتعدوا عن التوحيد. بدأوا يعبدون الطبيعة، عبدوا الشمس والقمر، وكانت لهم طقوس غريبة. مثلا كانوا إذا سقطت سن لطفل يرمونها جهة الشمس ويقولون: أعطيتك فضة، أعطني ذهبا، أو أعطيتك سن حمار، أعطيني سن غزال. عبدوا بعض الحيوانات مثل القرد، الثور، الكبش والتيس. في جبل بني راشد اكتشفوا تمثالا يدعى آتون، وهو تيس على رأسه الشمس. هذا دليل على عبادة الشمس والتيس معا. عبدوا الجبال والعيون، كانوا يقدمون قرابين للعيون والأشجار، وكانوا يعظمون الأشجار لدرجة أنهم لا يحتطبونها، وإذا سقطت أغصانها يعلقونها بخيط للتبرك. عبدوا الأموات أيضا، كانوا يبنون قبابا على قبورهم، ويعتقدون أن الميت له علم بأمور الغيب، وكانوا يستشيرون الموتى بدلا من الاستخارة بالله. مثلا كان أحدهم ينام عند قبر أسلافه، وما يراه في منامه يعمل به، وهذا ما يسمى الاستخارة بالموتى. وبعضهم عبد الأصنام التي صنعها بيده، وهذه كلها انحرافات عن دين التوحيد الذي جاء به الأنبياء. اليوم سكان الجزائر الأمازيغ والعرب يحملون في جيناتهم هذا التاريخ الطويل، مع اختلاط بشعوب أخرى عبر الزمن، وهذا ما يجعل الجزائر فريدة، أرض جمعت بين عراقة الماضي وحداثة الحاضر، بين الصحراء والبحر، بين التاريخ والحضارة. شرايك في تاريخ الجزائر القديم؟
هل كنت تعلم أن الإنسان عاش هنا قبل مليون سنة؟ قولي رأيك في التعليقات. كان معكم ماسينيسا. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.